من سوق الأسماك وسوق الخضار في هو تشي منا. بنقدم لكم الفيديو اليوم، وأهلا بكم كل الأصدقاء وكل الأحباء على قناتنا الجميلة الطب البديل بالأعشاب و الطب البديل بالأعشاب ودموع قناة تانية دموع حزينة. دي لحمة حلوف، دي لحمة حلوف بنقول لها بكام كيلو، كام كيلو ماني كام ماني، كام كيلو جرام كام. طيب اوكي. دي طبعا ايه، ده خضار، ده خضار، وده نوع من الخضار، وهنا نوع الفراخ، فراخ بلدي، فراخ بلدي، دي فراخ بلدي بتتباع بالكيلو. بط بلدي، بط مش عارف يتباع بالكيلو، معرفش. وهنا فراخ برضو، هنا فراخ صاحية، فراخ صاحية بتتباع بالكيلو. على فكرة الأسعار هنا رخيصة مش غالية زي ما كنا بنشاهدها من قبل. وهنا برضو هنا ده سمك اللي هو سمك مرجان، معرفش مرجان ولا ايه، بس هو صاحي يعني صاحي. وده سمك بياض بقر برضو، بياض بقر. وده المرجان، تمام. وده الفراخ، دي الفراخ. وفي فراخ اللي هي بتتباع بالكيلو، هنا كمان هنروح هنا برضو انواع من الخضار. يعني مثلا هنا خضار، اللي هو الخاص، وانواع من الخضروات، توم وخيار وباميه، باميه وطماطم، وده معرفش يوسفي ولا برتقان، وده كوسه وحاجات. هنا بسله بتبيع بسله، وبتبيع ذره شامي اللي هي مش مشويه اهي، ذره شامي. وهنا هنا معرفش ده ايه، ده ليمون ولا ايه، معرفش ليمون ولا ايه، معرفش. وده برضو نوع من الخضار يعني زي قتة معرفش يعني. دي حاجات غريبة الشكل، يعني غريبة الشكل. وهنا برضو هنا بيبيعوا حاجات هنا زي مخبوزات او حاجات كده، مخبوزات بيبيعوها بالقطعة. وحاجات برضو زي برجر او فراخ مشوية، حاجات بيعملوها بيبيعوها. وهنا خضار برضو، ملوخية والحاجات دي تمام. هنا طبعا بامية، طماطم والبامية، وهنا مش عارف ده برتقان ولا ايه ولا يوسفي ولا معرفش، هو نوع من انواع الفاكهة. وهنا ده كرنب او خس حجم كبير. وهنا جزر، هنا جزر. وهنا الخيار اهو، خيار والحاجات دي كلها، طبعا. هنا بيبيعوا الفراخ، بيبيعوا فراخ صاحية زي ما انتم شايفين اهو المشهد. وبيبيعوا فراخ منظفة بالكيلو،
ورخيصة مش غالية برضو. وهنا كبد وقوانص زي ما انتم شايفين اهو، كبد وقوانص، كبد وقوانص. وهنا الفراخ اهو زي ما انتم شايفين اهو، رايح بيربطهم ورايح ايه يحطهم على الميزان، وهو بيوزن اهو، بيوزن وبيبيع بالكيلو، بالكيلو. تمام. وهنا دي نوع بتبيع بتبيع هنا برضو هنا جمبري، جمبري حجم كبير، اللي هو جمبري حجم كبير اللي هو الجامبو، الجامبو. حاجة حلوة خالص. بكام الكيلو؟ بكام الكيلو؟ وهنا انا اقول له بكام الكيلو، طبعا هو ما بيفهمش لغة عربية. حاجة جميل كده، حاجة حلوة خالص. وهنا برضو نوع من الجمبري، نوع من الجمبري. والراجل اهو بيوزن اهو، بياخد بيوزن. بصراحة هنا الأسعار جميلة جدا وحاجة حلوة خالص، حاجة حلوة خالص جميلة وزي الفل. و100 فل 14. الناس مبتسمة وبتضحك اهي وجميلة. هنا الأسعار رخيصة في السوق، رخيصة وحلوة يعني، مش غالية، مش غالية يعني. وطازة. أهم حاجة إن هي طازة يعني فريش، جاية يعني، اللي جاية دلوقتي، جاية دلوقتي. فبصراحة حاجة حلوة خالص. احنا بنصور اهو، احنا بنصور الجمبري اهو، جمبري. وهنا برضو جمبري، وهنا برضو جمبري. والراجل الحلو ده جميل اهو. الراجل قاعد اهو زي الفل اهو، وراجل مبتسم بيضحك اهو، بيضحك، مش عارف بيضحك عليه، بس هو بيضحك يعني ايه، ان هو مبسوط ان انا بصور يعني. طيب وهنا حاجات حلوة جميلة بصراحة. ده على اليوتيوب، على اليوتيوب شانل يوتيوب، شانل يوتيوب. وهنا مخبوزات، مخبوزات هنا مش عارف تتباع ازاي. مخبوزات حلوة جميلة وشهية للأكل، بس معرفش مصنعة من ايه، معرفش من لحم حلوف ولا معرفش يعني مصنعات. هي مخبوزات بتتباع بالقطعة او بتتباع معرفش بتتباع نظامها ازاي. وهنا جبنة، دي جبنة، دي قطع من الجبنة، قطع من الجبنة. ودي حاجات مصنعات هم بيعملوها، فانا مش عارف دول هم بيعملوها. ودي طبعا خضار، انواع من الخضار، وستة بتبيع، ونوع بصل وطماطم وخيار واناديل ذرة وبسلة وفاصوليا، فاصوليا خضراء وقلقاس والحاجات دي كلها، وبامية كمان اهي، بامية وبامية. والستة اهي بترتب الحاجة بتاعتها وبتبيع. وده المحل طبعا محل خضار، محل خضار. طيب هنا احنا برضو بنصور هنا برضو هلو هلو بنصور هنا. ده مش عارف حاجة زي قواقع او المحار او الحاجات اللي بتتباع في البحر، بتتباع في البحر. وهنا نفس الشيء يعني، مثلا نقول عندنا في اسكندرية الكندوفلي والحاجات دي هم بيبيعوها هنا برضو بأسعار رخيصة. نفس الشيء برضو، نفس الشيء جندوفلي والحاجات دي. حاجات دي بتبيع، الست دي مخصصة في بيع المحار والجندوفلي والحاجات دي كلها. طبعا هنا بنشوف في زبائن بتشتري وبتبيع. وهنا الكابوريا، هنا الكابوريا دي كابوريا او الراجل اخد منها وبيشتري. وهنا مش عارف برضو حاجات يعني من مستخرجة من البحر، محار وبتاع والحاجات دي كلها.
وهي بتبيع اهي، الست بتبيع بيفصلوا معاها، معرفش بيفصلوا ليه معاها. وهنا برضو لحوم حلوف، هنا لحوم حلوف، هنا لحوم حلوف. اتفضل. وهنا مش عارف بتبيع قد ايه اللحوم الحلوف. الو. وهنا ثواني، هنا برضو هنا بيبيعوا برضو لحوم حلوف. الو ايه دي لحوم حلوف برضو بيبيعوا، بس مش حاطين عليها اسعار، معرفش ليه. والست دي واقفه هي بتبيع، معرفش لحوم حلوف ولا لحوم عجالي بقري، معرفش يعني. هي بس باين لي هي لحوم عجالي بقري. وشكل اللحمه حلو جميل وجميل جدا وبصراحه. بس الست اللي بتبيع دي معرفش يعني. طيب هنا برضو هنا برضو مش عارف بيبيعوا ايه، سمك، بيبيعوا سمك. الو. بيبيعوا سمك ومش عارف بيبيعوا ايه، حاجات زي كده. الو. وهنا بيبيعوا برضو لحوم حلوف. وهنا خضروات. هنا خضار برضو، احنا طبعا سجلنا قبل كده الحاجات دي كلها. وهنا هلو هنا برضو سمك، جمبري هنا. وهنا جمبري، معرفش ده جمبري، ده انواع غريبة من الاسماك، معرفش انواع اسماك ايه، معرفش. هنا برضو ايه، معرفش انواع غريبة. ده جمبري، ده اللي بتحطه الست، ده جمبري بتنقله من هنا لهنا. وهنا برضو كله ده جمبري، كله ده جمبري، كله ده، دي انواع من انواع الجمبري. وهلو. وهنا دي محار وحاجات بيبيعوها. انا طبعا سجلنا لكم قبل كده. وهنا لحوم. هنا برضو هلو. هنا لحوم، هنا اسماك، انواع اسماك نظيفة حلوة جميلة جدا. وهنا برضو برضو نوع من الاسماك، معرفش اسماك ايه. وهنا نوع اسماك دي اللي بتتباع عندنا في اسكندرية، اللي هي شكلها شكل الدود دي. وهنا اسماك غريبة جدا، هنا اسماك غريبة اللي هي لونها احمر او لونها برتقاني، غريبة، معرفش نوع السمك ده ايه بصراحة. هنا في اسماك بتتباع جميلة، شكلها غريب، مش موجودة عندنا، شكلها غريب جدا. مثلا السمك اللي هو الاسود ده، اللون الاسود ده، معرفش نوع ايه او اسمه ايه، مش عارف. وهنا برضو هنا بنقول مثلا بياض بقر اللي هو ده السمك، بياض بقر وده انواع من السمك. وده اللي هو برضو احنا صورناه قبل كده، اللي هو لونه برتقاني، ده لونه برتقاني. وهنا سمك لونه اسود صغير شبيه بالسردينة. وهنا بياض بقر، او اللي بنقول على بطاطا او المبروكة، بنقول عليها سمكة المبروكة عندنا في اسكندرية. وهنا برضو سمك لونه اصفر من جوه، لونه اصفر معرفش ده سمك حرات ولا سمك ايه، بس شكله